صباح الخير حبيباتي، لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كاملين بكم. اليوم جينا نعدلوا واحد وجبة خفيفة. غنعدلوا لي بات سباغيتي ولا مكرونيس بفواكه البحر. غنحتاجو اللي هو لي بات، ملاح، الابزار وفواكه البحر اللي عندنا هي جامبات، المهم اللي عندنا. غنعملوا طنجرة فيها الماء تغلى ونعملوا فيها شوية مليحة. بعد من كيطيب لي بات غنهزو واحد المقله ديالنا وغنعملو فيها شويه زيت العود. وبقول صباح الفل در السلام على الكل، وبقول صباح الفل فل الكل يا عيني برمي السلام على الكل، وبقول صباح الفل برمي السلام على الكل. وهنا غنقيو 3 ديال الدروس ديال الثوم وغنقطعوهم صغيورين. نزيدو شويه عاوتاني ديال الزيت باش كيتقالوا مع الزيت. وهنايا غنعملو فواكه البحر ديالنا، كاينه كما الكتافيات، كما المخلونات، الميخاش والجمبه. بالحق كل واحد اللي عنده. غنزيدو فيها شويه مليحه. عندكم دامات كنور تقدروا تعملوا لها دامات كنور ديال الحوت، شويه ديال الابزار وغنخليوها تغلى حتى تبدا نشوفوها عليه بدات كتفتح. من بعد ساعه نعملوا لهم يتفتحوا، ديك الساعه نعملوا لها الصلصه ديال الطوماط وصافي. هنايا في الاثناء هذه غنغطيوها ونخليوها كطيب دغيا. نغطيها ملي لا غطيتيها كطيب دغيا كيتفتحوا. ملي عاد يبداو يتفتحوا اللي هما مخيونيس والميخاش صافي كيكون واجد. غنعملوا لي بات ديالنا. تقدروا تعملوا سباغيتي، تقدروا تعملوا مكرونيس. ونتمنى يعجبكم التفصيل ديالنا ديال اليوم، وجبه اليوم. صحه والراحه.